انا معايا كارت شحن من ابو 15 جنيه، هبيعه ب 10 جنيه بس، مين اللي هيشتري؟ كارت شحن؟ انا يا عفريت اللي هيشتريه. ده انا مش معايا فلوس. طب يا عفريت ينفع اديك الفلوس بالليل؟ نعم. العرض ده شغال دلوقتي بس، اللي ما معهوش ما يلزمهوش. ها يا لانجو وانت؟ ايوه يا عفريت هشتري، بس مش معايا غير ال5 جنيه دي. 5 جنيه بس؟ يا نهار اسود، بس احسن من ما فيش. ماشي يا لانجو، بس ايدك على 5 جنيه الاول. طب امسك يا عفريت. هلا يا اسطى. امسك يا اسطى. 5 جنيه. انت يا زفت انت وهو، مين اللي اخد كارت الشحن بتاعي اللي على الترابيزه؟ قشطه شحن يا ماما. هو انت اللي خدت الكارت؟ يا ابن استنى يا ماما افهمك. وحياة امك، هو انا هستناك لحد ما تفهمني؟